إذا لم تستحي فاقتل من شئت. اقتل بسم الله، باسم الشيطان، باسم الإرهاب، باسم الأخوان. اقتلونا بكل مصطلحات السياسة وأسلحة العنجهية والغطرسة. اقتلونا بسلام آمنين فلا خوف عليكم ولا هم يحزنون. اقتلونا فأنتم الأعلون في الأرض وأصحاب الجبروت والنفوذ والمال. اقتلونا فالأمر لا يحتاج سوى بيان تبررون فيه جرائمكم في حق من جئتم كذبا لدعمهم واستعادة شرعية الوطن المذبوح من الشمال إلى الجنوب. اقتلونا ولكن تذكروا عند قتلنا بأننا شعب يبعث من موته ويولد من رحم الشظايا ووقع قذائفكم. فاليوم لم يعد أمر مخططاتكم بخاف على كل ذي لب يرى رجال الجيش الوطني يذهبون إلى الله بفعل قصف طائراتكم التي لم تستثني أحدا، ومهما حاولت أبواقكم تزييف الحقائق وقلب الواقع إلا أن واقع الفعل والقتل ينبئ عن نفوس متعطشة لدماء اليمنيين تحكمها شهوة الموت لكل يمني حر أصيل معارض لجبروتكم ومدافع عن تربة وطنه. نعم، هي السطوة والسيطرة والتمدد واحتلال بلد مستقل وتحقيق حلمكم في الاستحواذ على الممرات المائية هو هدفكم الذي جئتم من أجله إلى اليمن، وليس استعادة الشرعية ومحاربة الإرهاب ومواجهة المد الإيراني كما تدعون وتحاولون إقناع العالم بإيجابية ومصداقية ما تفعلون. ولو صدقت دعواكم فإن تحرير جزركم الثلاث الواقعة تحت وطأة الاحتلال الفارسي أحق بصواريخ طائراتكم وأولى بمدافعكم التي تقتل اليمنيين في ديارهم. فعلى من يا قتلة العصر الحديث؟ على من تكذبون؟ ومن ذا يصدق ما تدعون؟ فهل السبيل لاستعادة الشرعية وهزيمة المشروع الإيراني بقتل جنود الشرعية وقصفهم على حين غرة وأمان وثقة بطيرانكم؟ هل تحقيق الأمن والاستقرار والحفاظ على وحدة اليمن التي جئتم تحت عباءتها يكون بإنشاء الميليشيات خارج إطار الدولة ومدها بالمال والسلاح لتنقلب على الدولة والشرعية؟ هل دحر الانقلاب الحوثي يكون بدعم انقلاب انتقالي واحتلال مؤسسات الدولة وارتكاب أبشع المجازر المناطقية بحق المناوئين لمشاريعكم الاستعمارية؟ هل استعادة الشرعية يكون بإضعافها والسيطرة على كل المنافذ البحرية والجوية ومنعها من ممارسة مهامها من عاصمتها المؤقتة عدن؟ وهل استعادة الشرعية يتم عن طريق إنشاء إمبراطوريات إعلامية تزيف وعي الناس وتقدح بالشرعية ورئيسها وتكرس المناطقية والكراهية والأحقاد وتشجع على تصفية الخصوم؟ ثم عن أي دعم ومساندة تتحدثون؟ عن جالونات طلاء المدارس التي سفكتم مئات أضعافها من دماء الأبرياء؟ أم عن مسابقات نقش الحنة؟ أم عن كيلوهات الأرز والسكر والدقيق الغير صالحة للاستخدام الآدمي؟ كشف المستور. نعم، كشف المستور. ولا جدوى من بيانات التبرير وتزوير الواقع، فطائراتكم لن تقوى على اكتتات شعب بأكمله، وأموالكم لن تقرر مصير شعب قهر كل أساطيل المستعمرين قديما وحديثا. وحضارة الزجاج الطارئة ستبقى عاجزة عن محو حضارة جذورها ضاربة في أعماق التاريخ. سنبقى وسيبقى الجيش الوطني وستبقى اليمن شامخة عصية على التقسيم والتمزيق ما بقي في الشعب اليمني قلب ينبض، ولن ترى الدنيا على أرضنا وصية. تذكروا جيدا أن من يرقصون فوق جثث الأبطال على إيقاع دراهمكم غدا عندما يفيقون من سحر الدراهم سيرقصون على صدوركم. هي الأيام كما شاهدتها دول، من ساءه زمن سرته أزمان.